Hi حبايب قلبي، اليوم عم حط على وجهي قطنات محطوط عليهم سبيرتو مشان وجهي يصير كتير طري، لانه اخر فترة صاير وجهي مثل الارض القاحلة، يعني كتير كتير ناشفة. فاول شغله عملتها قبل ما هاي، عم فرجيكم اظافري واعملكم هيك مشان يبين عليكم انه انتم شو انا عامل اظافر. ايوه، فبنفتح العلبة، بس بوقع كتير شغلات على الارض، انا وعفشه كتير فلهيك وقعت. فبجيب الملقط وبطلع هاي ال eye patches. نعم نعم، متطور كتير وبعرف كتير اسماء صاير اخر فترة. ليش؟ مو لاني هيك، لاني عم بدفع كتير. فبجيبهم وبحطهم تحت العين، لاني تحت عيوني صاير طحالب، صايرة مثل لون الزعتر، كاني زارعه نعنع وبقدونس تحت عيوني. ايه ايه، من كتر السواد. فبنجيب اثنين eye patches وبنحطهم.